صف على اليمين، صف على اليمين. شردني. كشفناكي. تقبرني توتو. يا مغيث. فبرك مبرك. شوف القصة. طاير نصة. غصة بغصة. فين الحصة؟ لدعت بصة. حاجة عصة. اي خيرو ابو الهنا، يا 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 خيرو يا ابو الهنا، ابو الهنا، هاي هاي يا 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 ابو الهنا. صف على اليمين، صف على اليمين. انا اسف. فبرك مبرك. وقت الشدة. حل العقدة. صوب المدة. ضب العدة. ضرب مهدة. ضايع فردي. وين؟ اسف. ابو الهنا. انا اسف. حاجة تحلم. انا اسف. حاول تفهم. انا اسف. طول بالك. انا اسف. هاي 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 هي انا اسف. هي على عينكم. لك شو يعني؟ فبرك مبرك. هوج وموج. اوعى تدوج. يا كربوج. شوي فروج. لشو محروج؟ بابا غنوج. ولي طوى طوله. مبرك مبرك. طوى طولي. دبر حالك. طوى طوى طولي. مرتك مرتك. لخ طوى طوله. طول بالك. طوى طولي. يعدلني اياك يا زهور. مبرك مبرك دبر حالك، حرتك مرتك طول بالك. يا مغيث. bonjour شرمي. احي طرشتني. لك شو يعني؟ انا اسف. sorry. يعدلني اياك يا flower. ليش ملزلزة؟ hands up كشفناكي. اسف على اليمين. روح. موفات موفات. عشو مستعجل؟ توت توت يا مغيث. شو؟ طوطولي. What you mean by طوطولي؟ فبرك مبرك. انت بورطة. قشط قشطة. اكل لبطة. اجت الشرطة. فك الربطة. خبي القطة. نيا. خيرو. مبرك مبرك. ابو الهنا. دبر حالك. يا خيرو. حرتك مرتك. يا ابو الهنا. طول بالك. ابو الهنا. هاي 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 يا ابو الهنا. يا اماه. انا اسف. هاي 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 انا اسف. هلا هلا طوطولي. طو طو طوطولي. السادة الجوار، يرجى دفع مبلغ 2500 ليرة سوري لزوم إصلاحات قسطة للماء. رئيس لجنة البناء أبو رامي. وين أبو الهنا؟ أبو الهنا؟ وين أخي وين؟ السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خير إن شاء الله، تفضل تفضل، شري. أهلين وسهلين. أخي لك بالعادة تمر تسلم، نحكي لنا كلمتين مع بعضنا. خير بدر مني شيء لا سمح الله مزعلك يا ابو الهنا؟ لا لا ابو سعد ابدا، انا ماني زعلان منك يعني. ليكون سمع لك شي كلمة هيك ولا هيك على الحساب يعني، حاكم ولاد الحلال مو مخلي لي حدا دور. لا لا ابو اسعد صدقني ماني سمعان شيء. بالنسبة للحساب يعني بهالكم يوم ان شاء الله بدفع لك اياه، شنو جاييني مصاري. على حسابك يا ابو الهنا، ولو انا طالبتك شيء يا اخي، طالبتك شيء انا؟ تفضل لاصيك كاس الشاي اكرك عجم، تفضل يا اخي تفضل، ولو حلت البركة عندي شايات ما في منهم. ابو الهنا هات الترابيزة والله شوي. لا تكون زعلان انت والعيلة يا ابو الهنا، حاكم اليوم انا شفتها طالعه لحالها وانتم مالكم بالعادة دايما فايتين سوا وطالعين سوا. لا لا ابو اسعد الحمد لله انا والعيلة مناح يعني، بس انا اخذ اجازه ساعي ساعيه من الشغل يعني. تكون الوالدة مريضه؟ خير ان شاء الله، شو بها الوالدة لا سمح الله؟ لا الحمد لله الوالدة يعني ما بها شيء. اخذ اجازه معناها في عندك بالشغل مشاكل. قول ابو الهنا قول، شو في؟ لا لا كمان عمي ابو اسعد ما في مشاكل بالشغل، الشغل كله تمام يعني. طيب احكي ما تحكي، مو هذا ابو الهنا اللي بعرفه انا. اخي احكي ولا يهمك، احكي. هيك يعني انا وحالي يعني الشغلة شفتها قبل شوي عكرتني يعني. ابو الهنا انت احكي شو في واللي وجعك بالكامل وابو اسعد بالخدمة. يعني قد وقدود انت يا ابو اسعد، قد وقدود يعني. بس انا يعني هيك كنت نازل من البيت بامان الله، ما بني شيء. ولا شفت ابو رامي ملزق لنا ورقة على حيط البناية، قال بده 2500 ليرة تصليح قسطه للمي. وانت بتعرف الحال عمي ابو اسعد، انت بتعرفه. السادة الجوار، يرجى دفع مبلغ 2000 ليرة سوري لزوم تصليحات سياقات البناء بالسرعة القصوى. رئيس لجنة البناء أبو رامي. بقى هيك القصة يا أستاذ أبو أكرم، يعني لازمني شيء 2000 ليرة أرضى. شو قلت؟ 2000 ورقة. الله يسامحك يا أبو الهنا، لو إنك مسبق 5 دقايق ها كنت أعطيتك إياهم، بس هلا هلا قبل 5 دقايق قديش الساعة هلا؟ 12 إلا 5. الأستاذ مناف المدير العام طلب مني 5000 ورقة وأعطيته إياهم. بس يعني دبرها أبو أكرم، دبرها يعني إلا ما يلتقى معك بهالجيبة بهالجيبة. لا قديش أستاذ؟ يعني بركي بقدر أدبر لك إياهم. لشهر ولا أقول لك خليهم على دفعتين، 1000 أول الشهر و1000 الشهر اللي بعده. خلص روح أنت، اتركني. إذا حسين دبر لك إياهم تقرب عيونك. روح. يعني يعني وعد أستاذ أبو أكرم promise؟ لا وعد ما بيحسن وعدك. ليك أنا عاطي للأستاذ مفيد نائب المدير العام 3000 ورقة، إذا أعطاني إياهم تكرم عيونك، ولا مفيد نفذني يا أستاذ فلان. يعني استنى؟ روح انت، روح هلا، روح روح استناني بمكتبك، هلا بعمل لي حوصة وبمر عليك. يعني أمن فيك أبو أكرم بيك؟ إلا أمان بالله يا أبو الهنا، خلص روح تيسر انت. بس لا تأخر علي. خلص روح، لا تأخر علي، تأخر، لا تأخير. شو أبو أكرم؟ شو بده العينتين؟ مثل العادة عاوز مصاري. السادة الجوار، يرجى دفع مبلغ 1000 ليرة سوري لزوم إنارة درج البناء بالسرعة القصوى. رئيس لجنة البناء أبو رامي. يعني لو ما كنت محروق ما كنت قلت لك عليهم، بس بالبناية بدهم دفعة مشان ضوء الدرج. يا ذاك اليوم أخذت من أبو أكرم أبو الهنا، لا تعمل لي البناية حجة. قل لي وين عم تروح بالمصاري؟ ها؟ بتكون متجوز على مرتك أبو الهنا؟ أنا؟ أعوذ بالله، شو عم تحكي أنت إسماعيل؟ اي طلع من الأبواب، طلع من الأبواب أبو الهنا. بتعرف عم تذكرني بأخو العيلة زهور. هذا يا سيدي كان عنده محل بالزبلطاني، وكان دايم الدوم رايح جاي عم يسحب مصاري من اللي حواليه. حجة شو؟ حجة المحل. قال البلدية على الطالعة والنازلة تاخذ إكرامية منه لأنه حاطط لي كم أرميدة على باب دكانته. هو منين بياخذ موافقة الأرميدة يا حسرة؟ من الإسكان. بدبروا له إياها الموظفين، مو لله طبعا، كله بحقه. بياخذ القرميد وبيبيعه بطاق ضعفه بمحله. لو بقدر ادبر لي شي موافقة من الاسكان. بعرف شي حدا بيشتغل هنيك يستر على عرضك ابو الهنا. يعني بدك تعطيني ولا ما بدك تعطيني اسماعيل؟ بيرجع مرجوعنا لحسني اخو العيلة زهور. مو بعدين فهمنا انه لا في لك على رقاصه وعم يسحب مننا مشان يصرف عليها. وعزير كيف عرفنا؟ بالصدفة، الله وكيلك بالصدفة. هذا يا سيدي كنت مارق صوب كباريه الاليازة، وإذا بشوف لك يا مها مع وحده شقرة. هلا انا شو دخلني بحسني؟ انا عم اقول لك على البناية، رح تعطيني ولا ما حتعطيني؟ طيب اذا صدقتك هالمرة وقلت مشان شو ابو الهنا؟ مشان ضوء الدرج، اختك ام الخير عم تنزل على العتمة. طيب اذا صدقتك قلت مشان ضوء الدرج، ما قلت لي وين عم تروح بالمصاري اللي عم تاخذها من ابو اكرم؟ قلت لك انه دفعناها للبنايه مشان تصليح للسياقات. اسماعيل لا تقول لي ما معها، شحك هلا قبضت الجمعية. ابو الهنا، ابو الهنا. حاج اكرام، عزت عزت. بتعرفي خيرو، نسينا نجيب توم، وخايف الاكلة تطلع مو طيبة بلا توم، لذلك امسكي حبيبتي، اسبقيني على البيت لنطلع عند ابو اسعد جيب لي شي راسين. ما في لزوم، عنا كان سن بيمشي الحال. بلكي طلعت مو طيبة اذا تومة قليل. هلا ان طلعت طيبة وان ما طلعت طيبة رح تقلي اكل امي اطيب. مزبوط. امشي يلا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ايش بك عم تتعاوز؟ خايف من الفوت يا خيرو. لك حدا بخاف يدخل على بيته؟ لك امشي. السادة الجوار، يرجى دفع مبلغ 2500 ليرة سوري لزوم إصلاحات البناء، ذلك خلال يومين. قلت لك ناقزني قلبي من الفوت. اجتماع سكان البناء عند أبو رامي في الساعة 4 ظهرا يوم غد. رئيس لجنة البناء أبو رامي. منين بدنا نجيب المصاري؟ لك حبيبتي، القصة مو القصة إنه منين بدنا نجيب المصاري، مو هون زبدة الموضوع يعني. ما بعرف أنت ليش دائما تخطفي الماعون من راس الكباية؟ بيقولوا بتخطف الكباية من راس الماعون. لك هلا طالما نفس الكلمات معناتها نفس المعنى، شو فرقت يعني؟ زبدة الموضوع يعني القصة وما فيها إنه نحن من كم يوم لسه دفعنا له لأبو رامي 1000 ليرة. ما صار لهم شهر ها. إيه؟ وجاي هلا بده لسه 2500 ليرة، وال1000 ليرة اللي دفعنا له إياهم لساتهم دين على رقبتي. بتتذكري وقتها صرت عيرة من اسماعيل وما قدرت اوفي اياهم الشهر، اجلتهم للشهر اللي بعده. لا تسمكي قشرة الباذنجانة، ما بيصفى منها شيء بعدين. بقى 2500 ليرة هلا، ولك يا ريت شفتهم حركوا حجر واحد بالبناية بس. بتعرف ابو الهنا، مو نحن اللي لازم ندفع، لازم صاحب البيت الملاك هو اللي يدفع. قلت له خير، قلت له ما رضي يدفع، شنو اجار قديم. قال لي إيه شو بتريدني يعني فوق الاجرة احط من جيبتي؟ معه حق خيره. افتحي لي من عندك المي امي لشوف اذا زبطت. بس امي زبطت زبطت، اوطى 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 امي بس زبطت. لك تقبر قلبي، انت بتعرفني ما بحبها ببندوره، بحبها بلا بندورة. شو رايك اسكب لك لقمة ابا بسطي من تحت دياتي؟ ولا هلا ما عاد يعجبك اكل امك؟ لا لك يا امي انت الاصل، بس يعني شبعان انا ومالي نفس، بس اذا بتسكبي لنا يعني هيك شي صحن باخده وبتعشى عليه انا وخيره. المهم يا امي هلا يعني مالي عرفان لين بدي ادبر ال 2500 ليرة. يهلك ابني، لك كل ما قالوا لك حط بتحط، لك شو هالبناية اللي ساكنينها؟ شو هالبناية القصر يلدز هي؟ السنة قديش صاروا محططينها؟ وانت كل شوي بتنط وبتقلي طلبوا مني طلبوا مني. لك لا تكون لك ابو الهنا انت بس اللي عم تدفع. لا امي كل الجيران عم يدفعوا. كل الجيران عم يدفعوا، السنة هي لحالها قديش صرت حاطط؟ ايش صار معك ابو الهنا؟ حسبتهم؟ شو صاروا؟ حبيبتي أما احسبهم أما احسبهم. خيرو بركي الله يرضى عليك صحني لي صحن لباباستي اللي جبته من عند امي قبل ما اخلص حسابها. يعني انت ما رح تبطل هالعادة؟ يعني كل ما رحت عند امك بدك تجيب صحن اكل، ليش ما عندنا اكل في البيت؟ خيرو خلص روحي انت تسخين الاكل، خلصنا بقى. دي خيرو زبطوا، صرنا دافعين لابو رامي 8435 ليرة، تصوري يعني قد معاشي 3 شهور، قد معاشك شهر ونص. ها؟ ومن ساعتك ساكت؟ شو بقدر اعمل؟ يوم بيقولوا السياق خربان، يوم بيقولوا تعطل ضوء الدرج، يوم بيقولوا بدهم يزبطوا قسط المي لانه اميزرو. وانت موافقهم على الغميضه؟ بقول لحالي ما دام الكل عم يدفعوا سبري بسبرهم، يعني ما حلوة ما ادفع، يعني بيقول المثل رحمه الناس بين الموت. الموت بين الناس رحمه يا ابو الهنا. تعرف ابو الحكم ابو خال مرتي؟ هذا اللي اجى لعند مني طلعنا انا وياه على المحافظة، لكن اللي صادروا له المسكليت قال شو مو مكوشني، لك وهن من 30 سنة ما عاد كوشنوا مسكليتها. بس هيك اخي تبلي. لا حول ولا قوة الا بالله. اسماعيل ام استشيرك شو بدي اعمل مشان البناية، شو جابنا للمسكليتات؟ جايك بالسيرة يا ابو الهنا. هذا ابو الحكم يا سيدي استلموه جماعة بنايته على حطي، يوم شطف الدراج، يوم اوتوماتيكو، يوم تعطل الشودير، خوش بنايته في سوفاج لانه ساكن وين؟ بالمسبقة الصنع. لك يفضح حريشه على الحظ اللي له. ولك سجلنا انا وياه ورقمي قبل رقمه وطلع له البيت له. لا اله الا الله، لا اله الا الله. ايه طلع له البيت وبعدين؟ اخي دفع مرة، دفع ثاني مرة، بعدين بحث لك عليهم شو بحثي؟ قال لهم حلوا عني يا شو رح تعملوني بقرة حلابه؟ حاكم ايده هيك هو، لهم بلا سوفاج بلا بلوط. الله وكيلك، وكيل السما والارض، زنطرت عيلته من البرد وهو متنيح. الشتوية اللي بعد منها بخش الحيط شو بخشة وركب الصوبة تبعيته. مين استلم لك يا؟ جاره بني مرجي رئيس لجنة البناية. قال بيصير وما بيصير، ممنوع ومسموح. وصلت للشرطة لما فردوا الفواتير طلع ابو الحكم معه حق. مو هذا بني مرجي طلع حرامي ونازل على لهط من جيرانه؟ لكن بقى دير بالك ابو الهنا. بقول لك شو لازم تعمل؟ بدي ماني عارف شو بدي اعمل، بس اسماعيل نصحني انه شوفهم، رح شوفهم. بقى انا حبيبتي حدق على كل الجيران، عرفتي؟ انت دقي على ام سوسو شو انه انا ما بحكي معها، وفهميها مثل ما قلت لك تمام. يعني هلا ما تدفع؟ ايه هي زبدة الموضوع انه ما تدفع. بس وينك؟ خدي وعطي معها شوي، فهمي لي منها حتصف معنا ولا مع ابو رامي؟ شنو اوقات انا ونازل على الدرج بشوف لك ابو رامي واقف على بابا وعم حلبس لها يعني. يلا يلا. انت معنا ابو لطفي؟ فوت فوت، لا حدا يسمعنا، فوت. انا معك يا ابو الهنا، بس معقولة معقولة هالمبلغ كل يوم الثاني بيحط لي شوية ورقة على باب البناية على ادفعه وادفعه، معقولة هيك؟ انت عيني يعني انت قلتها، لذلك هلا ابو لطفي يعني بعد شوي بالاجتماع بنوقف كلياتنا كلياتنا وقفة الرجل الواحد شنو يد الله مع الجماعة، ومنقول له هذا الكلام. لو بيطلعوا عيونه بالطول وبالعرض مالي عطيته ولا ليرة، ايش مفتكر الشغلة قلا قلا؟ يعني بدك تحضري الاجتماع؟ طبعا انا اللي بدي احضر الاجتماع، بدي ارجيه قيمته شو هي، اوليه على عينه، اللي فوته صوفه وطالعه قطنه مندوفه. حتشوفي. يا اهلا ابو الهنا. يعني نلتقي المساء ان شاء الله. يا اهلا. بس بتمنى جار انه يعني ما ترجع بكلامك مثل العادة. اخي ابو الهنا، صحيح انا كيش برا وبعيد، بس معلش تولج انت القصة وامري لا الله، بحط راسي بين هالروس بقول يا قطع على الروس. برافو عليك، شنو يعني يد الله مع الجماعة يعني. الله معك ابو الهنا، مع السلامة. عم تستخوني يا ابو الهنا؟ عود ابو رامي، عود ابو الهنا، مو هيك قصده، عود. بس الله ما انشاف بالعالم انعرف. وين عم تروح هالمصاري؟ انا رحت للبنايه اللي براس الحارة وسالت، إيه ما حدا عم يدفع دفعنا، شو بنا؟ لك اختي شو اعمل لك اذا كانت سياقات بنايتنا عم تنسطم، وانت ادرى ام سوسو كم مرة طفت ببيتك؟ يعني اذا السياقات مسطومه بيدفع اللي فوق مثل اللي تحت؟ السياقات منفعة عامة، يعني بينتفع فيها اللي فوق مثل اللي تحت، ولا اللي فوق ما بياكلوا الا شوربة. قصة السياقات دفعناها وطويناها وبلا ريحتها هلا يعني. بس نحن هلا ما نحكي عن الدفعات الثانية، كل يوم الثاني بتعلق لنا نعوة على باب بناية، دفع لتصليح كذا، دفع لتصليح كذا، فصلنا يا اخي، ارجينا الفواتير. طيب يعني بيقول المثل يا عيونه المغتسل بين بحواجبه. بيقولوا يا حواجبه يا عيونه، قال له على المغتسل بين. وهي المغتسل ما في شيء مخبى عليكم، وكل شيء موجود هون وبتقدروا تحسبوه على دوز بارة. ها؟ هي السياقات وخلصنا منها. الدفعة الثانية دفعتوها من شان اوتوماتيك الدرج. انت ام سوسو يلي عم تحكي لي بالبنايات الثانية، عندك خبر انه عم يطلعوا بالليل لحمسة على الدرج؟ وعندك خبر انه ابو نبيل وقع واندج وانكسرت رجله لانه ما عندهم ضوء للدرج؟ ما عندهم ضوء للدرج؟ دفعنا حق ضوء تماتيك الدرج وبعدنا عم نطلع لحمسة. مرتك عطلت الزر تبعه من ثاني يوم، شنو كل 10 كبسات لتزبط معها كبسة. مزبوط ابو الهنا، مرته كل 10 كبسات بكبسة. ادفعوا لنصلحوا. لكن ليش عم لاحقكم مشان الدفع؟ الاوتوماتيك وفهمناه، بس دفعت ال1000 ليرة قبل شهرين ليش؟ لا يا ابو لطفي لا، كل شيء الا هي، شحني هون مسجلها وحاطط ملاحظة انه دفعت بمعرفة ابو لطفي، لك مو قدامها غيرنا سكورة المي وانت شاهد؟ خد طص طص طص. اصلا السكورة ما كان بدها تغيير، غيرها وعملنا، ارجينا السكورة القديمة لنشوف. كبيتها. لا ما بصير تقول كبيتها، والبعتها يا ابو رامي. لا عم تخوني؟ نعم. عم تستخوني؟ نعم. يبعث له قلع عينه إلي، شوف شلون سوى لك عينك. على مهلك، لا تكزي حبيبتي، لا تكزي، امتجعني. قرب قرب حتى استحكم، قرب. اخ عم اهلك، اي بس حبيبتي يعني لا تشوفي عيني هيك، هو الثاني ابصر شو صار لايده كمان، شنو لما سفقني هداك البوكس صرخ اي، وانا من جكري يا خيرو لحقته وصرت عضوضه من شو اسمه ولوما ابو لطفي كركرني كنت لهلا نازل عضبضه فيه. اخ دخيل الله، بس اقول لك الحق يا خيرو، هذا هالنص نصيص عزومي، لانه لما ضربني على عيني خيرو حسيت الدنيا صارت سوداء وصرت شوف نجوم نجوم. يا مغيش يا مغيش، اوه أنا يا مغيش. شو خيرو شو صار للتلفزيون؟ حتى ابني ما عم يسمع فيها خيرو. خيرو هلا انقطع الارسال ولا انا ما عم شوف؟ شعلي الضوء خيرو. هي شعلته. ما شعل شيء. لك شعل. شعل خيرو، تعي حبيبتي انطينا هالنواحي صاير، شوفي لي مالس شي شريط منه يعني؟ لك اين مالس وقعان كله في الاراضي. وين؟ هون. شايفه؟ شايفه مال هلا ابو رامي قطع لنا الانتين النكايه لاني كشفت له سرقته. بس ما تحكي هيك ابو الهنا، بجوز وقعوا الهوا. طيب في شيء غير انتينات واقفه؟ ايه في. تعال فرجيك. لحمسيني عليها لشوف. تعال شوف هون، هي واحد واقف. ها شفتي؟ ليش هذا الهوا ما وقعه؟ تعي لك، تعي خير، خليني على انتينا لك. يلا كوني الارض. هذا يعني ايش بدك تساوي؟ شو بدي اساوي حبيبتي؟ بدي زبطه يعني. لك قصدي ابو رامي. ابو رامي؟ وقفي خيرو، وقفي الي، اجانك ببالي بال يعني. اي خدي خدي خدي، عيني ورجلي خيرو، عيني ورجلي. اي وصلنا لعند ساعات كهرباء. ايه وين جايبني؟ ايش في؟ شوفي لي في ساعة تبع ابو رامي بيبقى طالع منها شريط احمر، شوفي لي شو رقمها خيرو؟ 4. 4. حطي لي ايدي على رابع باشون شني انا مالي طاسس يعني. هذا رابع باشون. في حدا عندنا؟ ما في حد. اتركيها. يا فتحية وين الشمع؟ دورت عليه يا ابو لطفي ما عم لاقيه، دورت على الشمع ما عم لاقيه. ابو لطفي القطع مو بكل البنايات. بناية المواجهة جاية فيها الكهرباء وبيت ابو رامي ضاوي. بيت ابو رامي ضاوي؟ عرفته، هو اللي عاملها مشان يجبرنا ندفع. انا لك يا ابو رامي، حقيني حقيني لقلك، حقيني. ما قلت لك ما في غير ابو رامي. طلعيني، وين بشور ابو رامي؟ ابو الهنا شلون عم تاكل مربى مع الزعتر؟ أقول لحالي خير انه الزيت محلوة شاشة نفسي خير. قومي قومي جيبي لي كم زيتونة غير طعم التم يا حبيبتي. إيه قدامك حبيبي صحنين الزيتون. وين؟ بكبريهم مشان يبينوا. إيه. شايفة؟ قطعنا الكهرباء. ما بدنا نقضي الليلة على خير. وين قايم؟ رايح اجيكم لابو رامي. إيه وين الباب؟ دليني بس دليني على الباب. إيه تشوفي شو بدي اعمل فيه ليلة. وين الباب؟ بس الباب. يلا من هون من هون. لمسيني الباب بس. جاي معك. والله يا فتحي الحقيني، بدي اطالع المي لا ابو رامي مثل ما قطع لي الكهرباء. خيرو تعي قوام دليني على أنطين ابو رامي، هو جنب المدخنه تمام يعني. إيه امشي كوني. انا بورجي، طلعي لورا اذا حدا شايفنا. ما في حدا، هذا هو ابو هنا، هذا هو. لمسيلي الشريط اللي بنزل الصورة خيرو لتحت. شريط؟ شريط، وينه الشريط خيرو؟ هيك هذا هو. انا بورجيك يا ابو رامي. ابو عيدو؟ خيرو شدي معي، شدي. واحد، اثنين، ثلاثة. واحد، اثنين، ثلاثة. وقفي خيرو، لحظة بس. بين سمع. فات بالبنسة. لا. هيك. هيك تلي بالبنسة وانا بعض. ايه ايه هون. لك ايه. اصبعتي لحظة. ايه يلا. انا برجيك لك يا خيرو. يلا. مين حاطط مدخني هون؟ كترت مدخن يو. بطل فيني انا ما مديت ايدي على تلفزيونك ها؟ لكن مين مد ايده؟ لكن هيدول يكون صار شيء بالبلد ها؟ لك ليكو الانتين موصول، شو القصة؟ لك يا سوسو يا فوفو ولي على عينكم، لك ردوا علي، قطعت المي علي وانا بالحمام. ايش ابو رامي؟ ابو رامي؟ إيه غرنا لابو رامي، الحقيني الحقيني. شرفي شرفي ام رامي، وصلنا حاجة تنقي. لك شو هاد؟ أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله على هالجيران. لك مين لعبان بالسكورة؟ مين فاتح الباب؟ روحي هيك روحي هيك، ما بينعطوا وش الجيران. شو هالشي معهم؟ وين القفل ام رامي؟ دوري معي لشوف وين حاطين القفل، مين فاتح؟ هذا أنت؟ ويا عينك يا أبو رامي. عم تضربي لك ام سوسو؟ عم تضربي يا خير، عم تضربي. شفتي ام سوسو؟ شفتي؟ أنا اللي قطعت لنا المي، أنا. هذا أنت؟ هذا أنت اللي عاملها؟ الله لا يوفقك يا ام سوسو. هذا أنت السبب ببعث لكم حمى أنتم اثنين. عارف شو اللي صار؟ جيراننا قطعنا له الأنتين، هلا بدنا نقطع له المي لسه. هذا أنت وهذا اللي كمان؟ الحق شوفوا لا انت وياه وياه، العمى في عيونكم العمى. هي اخر مرة عم لكم، انا اذا بدي اكتب ظبط يعني هي مشاجرة جماعية، يعني كلكم على السجن، نسوان ورجال، وانت اولهم يا ام سوسو. مشاكلك صارت كوام كوام. العمى في عيونكم، سكان بناية وحدة، لك مو عيب اللي عم تعملوه هاد؟ سمعان يا ابو رامي؟ الحكي الك كمان، لك كف عن الجماعة، مسموعياتك بالاسكان صارت واصلة عنا. بقى شو رايكم ترسوا لي اياها؟ اكتب زبط ولا بتحلوها بيناتكم؟ شو رايك يا ابو الهنا؟ سيدي يعني وينو سيدي؟ سيدي يعني يعني مو احنا بلشنا، مو احنا بلشنا، انا ضربوك على عيني، زي كده عينت التلفزيون ولا بعدين لا تدوك الزراعة انت ما شغل الكهرباء، ليه نطلع على الاسطوح، انت الاسطوح ولا لا تضربني هون، انت تضربني هون، وين ضربني اقول يعني يا يو يا يو يا يو يا لا مو يا يو، مو يا يو ابدا سيدي ابدا، يعني مثل ما بتأمر يعني. وصالحهم وعلى بينا مشي الحال، رئيس الدورية مشي من هون وبلشوا النسوان يترادحوا، حميوا لهم رجالهم. ام سوسو مسكت الباب ونزلت ضرب بابو رامي، حميت له ام رامي، ضربت صوت الولي ومسكت ام سوسو من شعرها، قامت طلعت البيروكه بايدها. ايه وبعدين انا بالعتمه ما طسيتهم منيح، بس سمعت ولويل النسوان. اختلط الحابل بالنابل، والنسوان نزلوا شد بشعر بعضهم للبعض، والرجال كمان نزلوا خبيط لبيط. ايه ام ابو الهنا قبل شوي دقت لي تليفون بدها تطمن عليه، لانه دقت له على الشغل قالوا لها ما داوم اليوم. انا قلت لها شو عم برمي من المستشفى. روح عينه مكسور راسه الدبوس. شوي شوي لك الله لا يوفقهم الهي. منو لهم منو هدول منو هدول؟ الله لا يوفقهم ولا يبارك لهم. ولي علي عليك يا ابو الهنا، شو يا بلحقه يا ما بلحقه. يا لطيف على هالحكي، لك مو تارك انتي على المشرومه عندنا يا حرام. شو مو تاري سالتة بجورة؟ لك اني جورة بدها تسعة هي. ناقصني قلبي، غليان قلبي وفاير قلبي يا سنة. معقولة ابو الهنا ما يسأل على مرته لو مو صاير له شيء؟ لا مو معقولة مختصر خانم، طولي بالك هلا بنشوف. عيني خوش، انا قلت له لابو الهنا لا تعمل مثل ما عمل ابن خالة مرتي ابو الحكم وقت اللي علق مع رئيس لجنة بنايتهم بني مرجة. فاع هين مالك ولا تهين حالك. لك يا ابو وليد الدنيا مسايرة، ولك ما خلاني كفي السيرة لقال له شو صار بابو الحكم. كمان الثاني اكل قتله حشك ولبق وضل 40 يوم بالمستشفى، قعد يومين سحبوا منه هذيك الحسبة. اكلت راسي يا اسماعيل، لك انا بدي افهم شلون كان ابو الهنا متحملك بالغرفة. يا اخي معك حق، والله معك حق، لك اتفضل سيره. شو انا ابو وليد عم نتساير. اخ ولي على عينكم، ما خليتوا فيني شي سالم، انا ام سوسو مدعومة انضرب على خدي. كله منك يا ابو لطفي، انا تنبق عيني. اكل قتله ومن مين؟ من ابو رامي. يلا لك يا ابو رامي. يا مغيث يا مين يخبر هلي يا يو يا يو يا يو. انه انا كل عمري بضرب، منين اجاني هالصرمايه القردي؟ انا بفرجيكي يا ام الخير، كله منك انت. لك انا لك طول عمري بمشي الحيط الحيط وبقول يا رب الستر، بس من هذا جاني البوكس. وضليت لك راكد ورا راسي. خلينا نروح نسأل. مرحبا. ليه؟ دكتورة؟ عفوا معي دكتورة ممرضة. في منصاب اسمه ابو الهنا توكلنا جابوه وجماعة بنايته لهون لانه علقوا مع رئيس لجنة بنايته. ايه ايه عرفته، ايه عرفته، جماعة حرب الشيشان. ليكن نايمين بذاك المهجع. وين؟ بذاك المهجع. وين بدي ابني ابو الهنا وين؟ قالوا لي هون هون. يلا الله يرضى يا مغيث. ابني جوا. ابو الهنا ابو الهنا يا مغيث يا امي يا مغيث يا امي. على سلامتك، شو جيت كرفتين. ابو رامي يا امي هذا سلامتك يا ابو الهنا. شوف شو عمل معنا. صارت مثل المذبحة يا على قلبي. يا مغيث. ومين اللي عمل الخناقة وشو سببها؟ اللي عملها وسببها ابو رامي يا عمي. على ما نتفه باسناني اذا شفته. وينه ابو رامي؟ ابو رامي؟ ثولي بالك يا عمي، اخلوا سبيله، ونحن حطوا لنا شرطيين الباب حتى ما نهرب يا عمي يا مغيث. في داخل ألف ورقة أبو الهنا، لا تهكل هم، تعرفني مزوي، إذا بدك مصاري لعيونك لدينا. اخ يا اسماعيل، انا افتكرت الكهرباء انقطعت، تاريك فوفو نازله على عيوني يا اسماعيل يا مغيث، وانا اعمل هيك هيك. كسر ايديه ان شاء الله. انتو جماعة البناية لا سبيل بعتدوها. يلا الحمد لله على سلامتك يا ابو الهنا. الله يسلمك. الحمد لله على السلامة. بنزل لحالي، ساعدوا خيره انتم، ساعدوا خيره، ساعدوا خيره. يلا خيره يا مغيث، قوم لحالك خيره، قومي ساعدوني، قومي خيره، قومي فتوح، اخلاء السبيل اجى معيتي، قومي عيني يلا لطلع لراسي الجبل واضوي بالفانوس لطلع لراسي الجبل. يلا يلا ساعديني يا فتحية، ساعديني. اي اي اي. اسماعيل، اقرا لي شو مكتوب ورقة النعوة هي. نعم. السادة الجوار. نعم. يرجى دفع مبلغ 3000 ليرة سوري بالسرعة القصوى لزوم إصلاحات حادث الشغب في البناء. رئيس لجنة البناء أبو رامي. يا عمي ما عاد معي غير عين واحدة للخناقة الجاية يا مغيث. مبرك مبرك دبر حالك، حالتك مرتك طول بالك. حرك حرك، وقف، احد، صف على اليمين، صف على اليمين، شغلني، كشفناكي، تقبرني توتو يا مغيث. فبرك مبرك، شوف القصة طاير نصة، غصة بغصة، فين الحصة؟ لدعت بصة، حاجة عصة. اي خيرو ابو الهنا، يا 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 خيرو يا ابو الهنا، ابو الهنا، هي هي يا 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 ابو الهنا. صف على اليمين، صف على اليمين، انا اسف. فبرك مبرك، وقت الشدة حل العقدة، صوب المدة، ضب العدة، ضرب مهدة، ضايع فردي. وين؟ اسف ابو الهنا، انا اسف. حاجة تحلم، انا اسف. حاول تفهم، انا اسف. طول بالك، انا اسف. هي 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 انا اسف. هي على عينكم لك شو يعني؟ فبرك مبرك، هوج وموج، اوعى تدوج يا كربوج، شوي فروج، لشو محروج؟ بابا غنوج، ولي طوى طوله. مبرك مبرك طوى طولي، دبر حالك، طوى طولي، حرتك مرتك، لك طوى طوله، طول بالك. هي هي طوى طولي، يعدلني اياك يا زور. مبرك مبرك دبر حالك، حرتك مرتك طول بالك يا مغيث. bonjour شرنو، احي طرشتني، لك شو يعني؟ أنا آسف، sorry، يعدلني إياكي يا flower. ليش ملزلزة؟ hands up، كشفناكي. اسف على اليمين، روح. مو بس مو بس، عشو مستعجل؟ توت توت يا مغيث. شو؟ طوطولي. What you mean by طوطولي؟ فبرك مبرك، انت بورطة، قشط قشطة، اكل لبطة، اجت الشرطة، فك الربطة، خبي القطة. خيرو مبرك مبرك ابو الهنا، دبر حالك يا خيرو، حرتك مرتك يا ابو الهنا.